اوكي يا جماعة، هلأ صراحة أنا حبلش بامتحان الجنسية. كتير موترة صراحة، والتوتر واصل الليفلز تعوله يمكن 100. خليكن لحتى نشوف شو حيصير معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مايا عم بتقدم للجنسية الكندية. إذا حابين تعرفوا شو هن المؤهلات، كيف مايا قدمت وشو لازم تعملوا، شو هن الخطوات، خليكم معنا لحتى تعرفوا. إذا هيدي أول مرة بتحضرونا ما تنسوا تعملوا لنا سبسكرايب على اليوتيوب شانل وفولو على الانستغرام أيام channel_. وإذا هيدي منا أول مرة بتتابعونا welcome back to our channel. بسبب الكورونا توقفت كتير ملفات أشخاص كانوا واصلين على الامتحان وبدهم يستحصلوا على الجنسية الكندية. للأسف هذا الشيء أدى لتراكم الملفات بشكل كتير كبير، وصار في ضغط كتير لأنه كل شيء وقف. بسبب هذا الشيء قررت الدولة إنها تجرب نظام جديد اللي هو الفيرتشوال سيستم لإجراء الامتحانات، يعني صار فيها العالم تقدم امتحاناتها أونلاين بأي وقت وبأي مكان. بس أكيد في شروط كتير رح تعرفوها خلال حلقتنا لليوم. طب كيف بتم اختيار الأشخاص اللي فيها تعمل الامتحان أونلاين؟ هل الموضوع عشوائي أو هل هو منظم؟ للأسف هو موضوع شبه حظ فينا نقول، لأنه تم اختيار أشخاص بطريقة معينة. بعض منهم كان مقدم على الامتحان وتم توقيفه بسبب الكورونا، والبعض الآخر كان عشوائيا من بقية الملفات. بعد ما اختاروا الأشخاص اللي بدهم يجربوا فيهم هذا النظام الجديد، خلوهم إنهم يفوتوا على الامتحان ويجروا الامتحانات بالشكل اللي هن اقترحوه. هيدول الأشخاص على أساس النتائج تاعتهم وعلى أساس كيف رح تمشي البروسيس بتم الاختيار إذا كانوا رح يعتمدوا على هذا النظام لكل بقية الملفات، ولا رح يوقفوا ورح يرجعوا للسيستم القديم يلي هو المقابلات الشخصية أو الامتحانات بمراكز رسمية معينة. في مؤهلات أساسية لازم تكون موجودة عند كل شخص بده يقدم على الجنسية. أول شي لازم يكون مقيم بكندا أو عنده الإقامة الدائمة بكندا. تاني شي لازم يكون عاش لمدة 3 سنين بآخر 5 سنين بتواجده بكندا. تالت شي لازم يكون مقدم كل الضرائب السنوية تاعته، لازم تكون كلياتها up to date. ورابع مؤهل أساسي هو نجاحه بامتحان الجنسية الكندية. وخامس شي language proof أو إثبات باللغة، يا أما English يا أما French. في 3 خطوات أساسية للتقديم على الجنسية الكندية. أول شيء لازم يحضر الابليكيشن باكج تاعيته. شو في بقلب الابليكيشن باكج؟ في الانستراكشن جايد أو كل الأوراق المطلوبة للتقديم على الجنسية، يعني مثلا المبالغ كلها اللي لازم تندفع، وين ممكن هو يقدم أوراقه أو طلبه، وشو هي كل الأوراق أو الفورمز اللي لازم تتعبى وتنرفق مع الطلب. بالنسبة لامتحان اللغة، أول أشياء اللي بتعادلها فيكم تكونوا عاملين أو التي أو الآيلتس، وطبعا لازم يكونوا صالحين، أو عاملين دبلوم داتيود هذا بكيبك لدراسة باللغة الفرنسية، أو تكونوا مخلصين دراسة لغة تابعة للدولة للمستوى الرابع أو اللغة الفرنسية أو اللغة الإنجليزية. وتاني خطوة هي دفع المبالغ الأساسية للطلب. المبالغ المتطلبة هي 2، أول وحدة هي البروسيسنج في، وتاني وحدة هي right of citizenship fee. والثالث خطوة وهي الأخيرة هي submit your application أو تقديم الطلب. لما ينقبل الطلب تنتقلوا لمرحلة امتحان الجنسية. المفروض بسيستم جديد من بعد الكورونا يتواصلوا معكم خلال الإيميل. بيبعتوا لكم إيميل وبقلبه بيكون في لينك، هاللينك بيكون صالح لمدة زمنية معينة. خلال هالمدة الزمنية بحق لكم تفوتوا على اللينك وتعملوا الامتحان بأي وقت بدكم إياه. في كتير عالم تسأل شو خصو الامتحان، شو بيعمل الامتحان؟ هيدا الامتحان مصمم خصيصا لحتى يعرف انتو قديش بتعرفوا عن كندا. حورجيكم تفاصيل أكتر عنه بسكرين شوت هلأ. هذا الامتحان مكون من 20 سؤال. هدول 20 سؤال رح يكونوا أو باللغة الإنجليزية أو باللغة الفرنسية، بس هول اللغتين. فترة الامتحان 30 دقيقة، حتعوزوها إذا كنتم ملبكين. وللواحد ينجح لازم يجيب أقل شيء 15 من 20. كرمال الواحد يدرس لهذا الامتحان في بس مصدر واحد موثوق فيه. حورجيكم سكرين شوت كيف فيكم تحصلوا عليه. هو هذا الكتاب يلي شايفينه قدامكم Discover Canada. هذا هو الكتاب الرسمي الوحيد اللي فيه بقلبه كتير معلومات حول كندا، الأشياء الجغرافية، الأشياء التاريخية وغيرها. هذا الكتاب ممكن تحصلوا عليه ببلاش بالمجان. هلأ بسكرين شوت حورجيكم شو كمان فيكم تعملوا إذا ما عندكم هذا الكتاب. فيكم تلاقوه أونلاين، فيكم تاخدوه هارد كوبي، وطبعا في منه على MP3 كرمال تاخدوه كصوت فقط. هذا الامتحان أسئلته مكونة من أسئلة multiple choice أو أسئلة true or false.
طبعا هاي الأسئلة كرمال تقدروا تاخدوا تقريبا فكرة كيف ممكن تجي. ممكن في كتير أشخاص بينزلوا applications وبيعملوا امتحان قريب لامتحان الدولة. هل فيكم تعتمدوا على هالابليكيشنز؟ لا، لأنه الأسئلة أنا اكتشفت إنه مختلفة كتير. يعني أنا لما نزلت 2 applications، درست ب2 applications وعملت امتحانات كتيرة، ولكن لما فتت على الامتحان صراحة توترت بالأول لأنه حسيت إنه فارقين عن اللي أنا درستهم. كرمال هيك للمعلومات المضبوطة والدقيقة خليكن معتمدين على الكتاب. هلأ رح ورجيكم فيديو نهار اللي عملت فيه امتحان بعد ما خلصت الامتحان وطلعت نتيجتي. رح ورجيكم النتيجة ورح ورجيكم كيف كانت نفسيتي بعد ما خلصت الامتحان. ستوب! ما تنسوا تعملونا فولو على الانستغرام ayama_channel_. الحمد لله هلأ خلصت الامتحان وهن دغري بورجوا النتيجة، والحمد لله راح أمرق لكم صورة أخذتها بتورجي نتيجتي المبدئية، بيرجعوا بيشيكوا عليها وبعدين بيعطونا النتيجة النهائية خلال الفترة الجاية. الحمد لله ألف الحمد لله، تعبي ما راح ديعان. عن جد كان الستريس اللي عندي كتير عالي وفجأة راح الحمد لله. حورجيكم نتيجتي هلأ. خلال الامتحان رح يتم طلب تعرف على هوية الشخص اللي عم يعمل الامتحان. لازم يكون قاعد بغرفة لحاله، ولازم يصور البطاقة تاعت الإقامة الدائمة تاعيته لحتى يثبت إنه هو نفس الشخص، ورح ياخدوا صورة له بنفس الوقت قبل ما يبلش بالامتحان. خلال الامتحان رح يمضي هو أو رح يعطي موافقة على أنه رح يتم أخذ صور عشوائية خلال فترة الامتحان لهذا الشخص، لتأكد أنه ما في شخص تاني عم بيساعده أو عم يعمل الامتحان عنه. لكل الأشخاص اللي وصلت لهم invitation كرمال يعملوا الامتحان فيهم يختاروا أنهم ما يعملوا virtual يعني online، فيهم يختاروا أنهم ينطروا لغاية ما يرجعوا للسيستم القديم يلي هو in person ويعملوا الامتحان بوقتها. ولكن بدهم ينتبهوا كتير منيح لأنه بعد لهلأ ما تم تحديد وقت أو امتى هن بيتوقعوا أنه ممكن يعملوا الامتحانات على الطريقة القديمة. طيب شو بصير في حال لا سمح الله الشخص سقط بالامتحان وما توفق فيه؟ بيرجعوا بيعودوا له إياه للامتحان مرة تانية، وإذا سقط مرة ثالثة. أنا حورجيكم هون سكرين شوت أخذتها من الموقع الرسمي. برجع بقولكم في موقع رسمي وحيد لكل المعلومات اللي ممكن تجيبوها إلها علاقة بدولة كندا اللي هو www.canada.ca. هونيك فيكم تعرفوا كل المعلومات اللي لها علاقة بالهجرة أو لها علاقة بالاستحصال على الجنسية أو أي معلومة تانية بتهمكم كمواطنين كنديين أو كمقيمين دائمين أو كأشخاص بدهم يهاجروا على كندا. فمن هذا الموقع اللي حتشوفوا هلا السكرين شوت اللي بتورجي في حال الواحد ما توفق بامتحانه شو ممكن يصير وشو رح يعملوا بقية أفراد العائلة. لأنه في حال نجحت عائلته بالامتحان رح يضطروا إنهم ينطروا لهو يرجع ينجح بالامتحان قبل ما يكملوا على مرحلة احتفال والقسم. آخر مرحلة للحصول على الجنسية الكندية هي الحلفين أو Oath of Citizenship. رح يعطوكم تاريخ للحلفين قبل بأسبوع أو 2 تقريبا من الاحتفال، ويلي هو بالحالة الطبيعية من بعد 3 شهور من نجاحكم بالامتحان الجنسية الكندية. امتحان الجنسية لازم يعملوه الأشخاص اللي عمرهم هو بين 18 سنة وال54 سنة. الأشخاص اللي هن تحت 18 سنة منهم مسؤولين أنهم يعملوا الامتحان، والأشخاص اللي هن 55 سنة وطلوع كمان مش مضطرين أنهم يعملوا الامتحان. بالنسبة للحلفين الأشخاص اللي عمرهم 14 وبالطلع لازم يعملوا حلفين، تحت 14 سنة معفيين من الحلفين. بدنا نتمنى لها لمايا كل التوفيق بتقديمها للجنسية الكندية. هذا كان كل شيء لليوم. إذا حبيتوا المحتوى ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على أيام تشانل. بنشوفكم أسبوع جاي.